واعرف انه ما في حدا بيموت، في حدا بيموت قبل ما ينتهي أجله أو قبل ما تخلص وظيفته في الحياة الدنيا هون. المهم جيتي على افريقيا غيرت شغلات، يعني ما بتخيلوا قديش. ما كنت اعرف ان الافريقيات كثير حلوين. تغير كل تفكير، انا كنت بفكر انه اللي شعرهم بني احلى ناس في العالم، لا.